دونك بالنسبه لهاد الكلاس هادي 4 بار دو ام كنرجع للطابلو ديالي. كل سامبول من هادوك كندير ليه لورينطاسيون ديالي. عندي السامبول الاول سولون سي بالنسبه للكوادراتيك، السامبول الثاني سولون ا، هذا سولون ا بلس بي موان ا بلس بي، هادو كيبانو بوحديتهم. دونك غنرجع للسامبول سير لا بروجيكسيون ستيريوغرافي ديالي. دونك غنجي نبوزيسيوني هاد لي زاكس ديالي. عندي اكس 4 بار سولون سي perpendiculaire au plan de projection ديال هذا. عندي 2 selon A هو هذا، هذا سمي اللي بغيتي، ما عندكش مشكل هنايا. بالنسبة للميروار عندي A plus B هي هادي الدياغونال، هادو غيبانو بوحديتهم. دونك غنحط البوزيسيون الأولى ديالي هادي بارابور هاد لاكس دوردر 4. غدير روتاسيون بي سور 2 وغنزيدوها انفيرسيون، يعني غندير روتاسيون بي سور 2 تجيني هنايا بلوس لانفيرسيون غتجيني هنايا. وقلنا لانفيرسيون كتقلب، كانت عندك كيف هكا كترجع هكا، يعني كتقلب زد كترجع زد بار، اكس كترجع اكس بار، يكغيك كترجع يكغيك بار. دونك غتعطيني سيركل هنايا. هادي ابليكي عليها اكس دوردر، هادي غدير روتاسيون بي سور 2 غتجي فوق هاد الكخوا، ولكن ما غنحبسش غنزيد لانفيرسيون. لانفيرسيون غتجيني هنايا، كانت عندي في الديبار كخوا غترجع، كانت عندي في الديبار سيركل غترجع كخوا. ابخي هادي ابليكي عليها لاكس دوردر 4 بلوس لانفيرسيون، هادي غتجي لهنايا بي سور 2 بلوس لانفيرسيون غترجع سيركل، حقاش درت الديبار من الكخوا بلوس انفيرسيون سيركل. هادي دير لها روتاسيون بي سور 2 غتجيني هنايا، كانت عندي سيركل غنزيد لانفيرسيون ترجع كخوا. دونك ساليت من لاكس دوردر 4 او 4 بار. هادي نابليكي عليها الميروار. ميروار بيربونديكولير او بلان دو بروجيكسيون، ولا تابليكي هاد لاكس 2 نفس الشيء. هاد لاكس 2 كيداير مع البلان ديالنا باراليل اولا، يعني كخوا يرتا سيركل، كخوا ترجع سيركل ترجع كخوا. إلا كانت عندي ميروار بيربونديكولير او بلان دو بروجيكسيون قلنا مكتبدلش، دونك كخوا غتبقى كخوا. هادي بارابور هاد لاكس دوردر 2 سيركل غترجع كخوا غتجيني هنايا. دونك نفس القضيه اللي عندي هنايا، عندي ميروار باش دزت من هنا لهنايا. دونك باش غندوز من هاد الكخوا لهاد الكخوا خصني ميروار. بالنسبه لهاد البوزيسيون هادي بارابور هاد لاكس دوردر 2 كي باراليل لو بلان دو بروجيكسيون، يعني كخوا غتعطيني سيركل، حيت قلنا كيقلب. نفس القضيه هنا باش غندوز من سيركل كما درت هنا من كخوا لكخوا كيخصني ميروار هنايا. هادي بارابور هاد لاكس دوردر 2 غدير واحد الروتاسيون ديال بي وغتجيني هنايا كخوا، بما ان لاكس 2 باراليل بلان بروجيكسيون كخوا كترجع سيركل. دونك شوف هنا لي زيليمون سيميتري الاخرين اللي ما باينينش عندي. دونك هنا باش دزنا من كخوا لسيركل كان خصنا اكس 2 باراليل بلان بروجيكسيون، يعني باش ندوز من كخوا لسيركل خصني اكس دوردر 2 هنايا. كاين عندي اكس دوردر 2 من تحت لاكس 4 بار، لحقاش اكس 2 فاش كيكون بيربونديكولير على البلون كيبدلش، يعني عندي روتاسيون بي غتجي هادي او هادي نفس القضيه، يعني عندي واحد لاكس 2 سولون زد. دونك هادي هي الكلاس 4 بار دو ام. وتقد نتايا مديرش نفس هاد الخدمه اللي درت، تجي ترسم من الاول هادو
من الاول غتعطي نتا هاد البوزيسيون موان ا بلس بي موان ا موان بي، بقات لينا وحده اللي هي ا موان بي، يعني غترسم هاد الميروار من الاول، ترسم لاكس ديالك من الاول ولاكس دور 4 تحط بوزيسيون هنايا. هادي بارابور هاد الميروار، ميروار بيربونديكولير ما غاتشونجيش، يعني غتعطيني كخوا بارابور هاد لاكس 2 كي باغي بلون بروجيكسيون يعطيني سيركل. هاد السيركل بارابور هاد الميروار تعطيني دائره قلنا ما كيقلبش. هاد لاكس 2 قلنا فاش كيكون باغي بلون بروجيكسيون كخوا كيردها سيركل والسيركل كيردها كخوا، دونك هاد السيركل غدير روتاسيون بي وغتعطيني كخوا. هادي بارابور هاد الميروار كتكون بيربونديكولير او بلون كخوا كتبقى كخوا، دونك هادي بارابور هاد الميروار تعطيني كخوا. عندي هنايا ان اكس دوردر 2 قلنا كيشونجي بحال هادي، دونك كانت عندي كخوا ترجع سيركل. هادي بارابور هاد الميروار سيركل غتبقى سيركل، دونك هاد البروجيكسيون ديالك سالات بلا ما تخدم لاكس دوردر 4 بار. دونك 4 بار الى جينا نتحققو هادي بارابور على لاكس دوردر 4 بار غدير روتاسيون بي سور 2 تجيك كخوا هنايا بليس سونتر دانفيرسيون غتجيني هنايا سيركل قلبنا كيقلب. هادي دير روتاسيون بي سور 2 غتبقى سيركل، هاهي دارت بي سور 2 بليس سونتر دانفيرسيون ترجع كخوا، كانت سيركل رجعت كخوا. هادي دير روتاسيون بي سور 2 كخوا بي سور 2 سونتر دانفيرسيون ترجع سيركل. دونك هادشي اللي درنا راه صحيح، كل لاكس اللي غيسهل عليك الخدمه بدا به. دونك هذه هي بروجيكسيون ستيريوغرافي. بالنسبه لهاد الكلاس هادي ندوزو نخدمو هاد الكلاس الاخرى. بالنسبه ل 4 سور ان ان ان، كاين اللي كيشوفها مكتوبه كيصحاب ليه راه 4 ام ام ام، هادي راه 4 سور ان ام ان ان. دونك هاد السامبول الاول كيما عندنا في الطابلو غيكون سولون سي، هذا سولون ا، هذا سولون ا بلس بي. هنايا عندي زوج زيليمون، يعني عندي اكس 4 سولون ا كما شرحت في الاول سولون سي كما شرحت في ديك الكلاس اللي فاتت، وعندي ميروار هنايا سولون هاد لاكس زد. دونك هاد الميروار بيربونديكولير ا زد وهاد لاكس سولون زد. هاد الميروار باراليل او بلون، داكشي باش كنريزوني على البلون هنا، ولاكس بيربونديكولير او بلون. دونك غادي ندوزو نرسمو كلاس ديالنا. دونك غنجي بوزيسيوني هاد لي زيليمون د سيميتري ديالي. بالنسبه للسامبول الاول عندي 4 سور ان، يعني 4 سور سي باراليل سي ou bien perpendiculaire au plan de projection, au miroir parallèle plan de projection là, le miroir selon Z. Donc on a axe 4 selon Z et voilà. Au miroir selon Z, je rentre dans le plan et il y a la projection du plan à ترجع مثلت هاد الاليمون سيميتري الاول اللي فيه دوز اليمون سيميتري. غندوز للسامبول الثاني اللي هو هذا ميغوار سولون ا، ها هي هادي ميغوار سولون ا بلس بي. قلنا تقد تخدم بها تكملها هكا، تقد ترسم الاخرى، المهم اللي بان لك ديرو اللي غيسهل عليك الخدمه ديالها. دونك نحط البوزيسيون ديالي هنايا، هادي بارابور هاد الميغوار غتعطيني هنايا، هادي بارابور هاد لاكس غدير روتاسيون بي سور 2 غتجيني هنايا، هادي بارابور هاد لاكس دور 4 بي سور 2 تجيني هنايا، هادي بارابور هاد لاكس دير روتاسيون بي سور 2 غتجيني هنايا، حتى كنرجع بوزيسيون جينيرال ديالي. هادي بارابور هاد الميروار غتجيني هنايا، عندي ميروار هنايا، هادي بارابور هاد الميروار غتعطيني بوزيسيون ديالها هنايا. ما غاتشونجيش هاد الميروار بيربونديكولير للبلون، كخوا كتبقى كخوا. هادي بارابور هاد الميروار
غتعطينا ليماج ديالها هنايا وما غاتشونجيش حيت الميروار كتكون ديك ليها بلون دو بروجيكسيون. شنو هي الميروار اللي مازال ما خدمتش بها؟ خدمت بهادي، خدمت بهادي، بقات ليا هادي لي سولون زد. كل فاش هادي اللي سولون زد كتقلبينا البوزيسيون ولكن في نفس البلاصه، يعني كخوا كترجع سيركل ولكن في ميم بوزيسيون، يعني في هاد لي كخوا غتردهم سيركل. القضيه اللي قلت ديال المرايه هي هادي. دونك باش دزت من كخوا لكخوا او من سيركل لسيركل دزت هاد الميروار هادي، يعني نفس القضيه غادي تابليكا هنايا ونفس القضيه بين هذا تابليكا هنايا. دونك هاد الميروار هادي هي بانت بوحديتها. باش ندوز من كخوا للسيركل دابا انا نقلب ساليت لي زيليمون سيميتريك اللي عطاوني ميروار هنا وهنا وهنا، ساليتهم هاد. غندوز نشوف باش كندوز من كخوا لكخوا ميروار، باش كندوز من كخوا لكخوا هنايا نفس الشيء، يعني غتكون عندي هنايا واحد الميروار اخرى هنايا من كخوا لكخوا او من سيركل لسيركل نفس الشيء، يعني عندي ميروار اخرى هنايا هادي اللي تزاد. عندي اليمون سيميتري اخر اللي هو اكس دوردر 2. لاكس دوردر 2 فاش كيكون باراليل لو بلان دو بروجيكسيون كخوا ترجع سيركل، يعني باش ندوز من هاد الكخوا لهاد السيركل خصني اكس 2 باراليل او بلان، يعني هو هذا. نفس الشيء هنايا باش ندوز من كخوا لسيركل او من سيركل لكخوا خصني اكس 2 اللي كيدير واحد الروتاسيون ديال بي كيشونجي ليا بوزيسيون حيت باراليل او بلان دو بروجيكسيون. نفس القضيه ما بين هاد الجوج، باش ندوز من كخوا لسيركل خصني اكس دوردر 2 كخوا دير روتاسيون ديال بي تعطيني سيركل حيت لاكس 2 باراليل او بلان بروجيكسيون. نفس القضيه هنايا. وكاين عندي واحد اخر عاوتاني من تحت لاكس دوردر 4 هو بيربونديكولار او بلان بروجيكسيون ما كيشونجيش، يعني كخوا تبقى كخوا روتاسيون بي غتعطيني كخوا حيت كنبقى في نفس الكوتي ما كنهبطش للزيد بار، يعني كنكون في البول نور كنبقى في البول نور. هذه هي الكلاس ديالنا 4 sur n